الحمد لله تحصلت على بطل العرب في فئة T13 نقص البصر، الحمد لله، وان شاء الله مزيد من بطولات les jeux، العاب بارالمبيه ان شاء الله 2024.